سلام الخوت. اليوم غندير لكم لو كاف اولا لوطو فينونسمون اولا كاباسيتي دو لوطو فينونسمون. بالنسبه للفيديو ديال لي سجل اللي باقي ما شافوش غيطلع لكم فوق في علامه الاستفهام. دابا غادي نخدموا لو كاف. عندنا دو ميثود، كاين اديتيف و سوستراكتيف. غندير لكم دابا الميثود ديال الاديتيف. اولا في الاديتيف كنحتاجو سي بي سي وصافي او لي زانفورماسيون كومبليمونتير. هاد الجدول اللي كيعطيكم في لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي هو ديال سير كيلو. دونك غنديرو ليه كوبي وغنحطوه حتى هنا كيف درت انا، حطيت وحده ديال سير كيلو. وبالنسبه للطوطال ديالهم كتجيبهم من سي بي سي، كتكوبيهم بحال دوطاسيون ديكسبلوطاسيون هادي اللي كاين هنا 331400. دوطاسيون ديكسبلوطاسيون هاي دوطاسيون 331400. دونك كتشد دوك لي مونطون كتحطهم حداك هنا باش يسهلوا عليك الخدمه. فوالا، اول حاجه ريزولطا ديال ليكزارسيس اللي هي ريزولطا نت غادي نجيبوها من لو اس جي. ها هي 420000. دونك ديجا حطيتها انا هنا باش نبدا الخدمه هنا. فوالا، اول حاجه دوطاسيون ديكسبلوطاسيون كيف ما كتشوفوا في هذا الطابلو كنخدموا بالستابل. دونك هنا عندنا الطوطال وعندنا السير كيلو. ستابل كنديروا الطوطال ناقص السير كيلو باش يعطينا ستابل. بحال دابا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ستابل، دونك غادي نديرو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون توتال ناقص ستابل، غادي يعطيك المونطو ديالها. بالنسبه نفس البلان بالنسبه للدوطاسيون فينونسيير غنشدو التوتال ناقص الفينونس ناقص سير كيلو. دونك دوطاسيون نو كورون كنشدو توتال دوطاسيون نو كورون ناقص دوطاسيون نو كورون سير كيلو. هادو زيرو. بالنسبه للريبريز ديكسبلوطاسيون حتى هي نفس البلان. ريبريز ديكسبلوطاسيون غنشدو التوتال نقسم منو سير كيلو، لذلك غنشدو هنا التوتال نقسم منو سير كيلو. نفس البلان شدو التوتال نقسم منو سير كيلو. فوالا، حنا خرجنا هاد لي مونطون. دونك كيف قلت لكم هاد الجدول هذا كيعطيه لكم في لي زانفورماسيون كومبليمونتير، ولكن هذا نتوما كتصايبوه كتجيبوه من سي بي سي. كتجيبو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون كتحطوها هنا، دوطاسيون فينونسيير كتحطوها هنا. فوالا باش يسهل عليكم الخدمه كيف خدمت انا. بالنسبه للبرودوي دو سيزيون دي موبيليزاسيون اولا كيتختصر بي سي اي. دونك غادي تلقاوها في سي بي سي. غنمشيو للسي بي سي، نزلو تحت. فين هي برودوي دو سيزيون؟ ها هي برودوي دو سيزيون اي موبيليزاسيون. فوالا، فالور نيت دامورتيسمون اللي هي الفي هنا حتى هي غادي ناخدوها. قلبوا على الفي هنا. ها هي فالور نيت امورتيسمون. فوالا. بالنسبه للديستريبيسيون دي بينيفيس حتى هي كتلقى في زانفورماسيون كومبليمونتير اللي هي 150000. وغنجيو نحطو 150000 صافي، وغادي نبداو الحساب. فوالا، على حساب هاد الاشارات اللي كاينين حدا هنا غادي نخدمو. دونك غادي نجيو هنا وغادي غنديرو بعدا هاد الاولانيه زائد هادي زائد هادي زائد هادي، وهادو غادي نقصهم حتى لتحتانية وغادي نزيدها. دونك غادي ندير ناقص عفوا هادي ناقص هادي ناقص هادي ناقص هادي، والتحتانية غادي نزيدها. خصها تخرج لينا شحال؟ 450000. فوالا 450000. حنا خرجنا كاباسيتي دوطو فينونسمون. بالنسبه للوطو فينونسمون كنشدو هادي ناقص هادي كتعطينا 300000. فوالا. دونك هذه هي الميثود الاولى. كنظن بلي سهله بزاف. نخلي لكم هذا في الديسكريبسيون باش تخدموا بها، ولا تقدروا تصايبوا في الاكسل
دونك خاصكم تعرفوا كيفاش تخدموا هاد اللعيبات هادو، تحطوا حداكم لي زانفورماسيون باش يجيكم ساهل نهار ليكزام. كنصحكم تخدموا بالاكسل نهار ليكزام. بالنسبه للميثود الثانيه اللي هي هذه، ما هي معقداش، ماشي معقده شويه، ولكن خاصك تحط حداك داكشي هنا باش تفهم. المهم مشيت جبت لكم المعطيات باش يسهل عليكم القضيه. اول حاجه غادي نحطوا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون ها هو كيف ما كتشوفوا. فوالا. اول حاجه عندنا اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون، نجيبوا لا فالور ديالو سي بي سي. autre produit d'exploitation. هاي autre produit d'exploitation. فوالا. عندنا reprise d'exploitation، هادي كنمشيو ناخدو السيركيلو. reprise d'exploitation اللي في السيركيلو هادي. فوالا. بالنسبه لهادو هما اللي معقدين شويه فيهم الحساب بزاف. اوكي، الاولانيه غنمشيو ناخدو البرودوي فينونسيير لي سي بي سي، غنقسم منها reprise فينونسيير ستابل. دونك حنا غنشوفو كيفاش نديرو ليها. اول حاجه غنمشيو نجيبو برودوي فينونسيير اللي في، غنحطوه هنا برودوي فينونسيير اللي في سي بي سي. برودوي فينونسيير اللي في سي بي سي نقلبو على برودوي فينونسيير. هاي كنمشي ناخدو الطوطال. فوالا. كنا غنقسم منها ناقص reprise فينونسيير ستابل. reprise فينونسيير ستابل هو الطوطال ناقص لاكتيف، هو الطوطال ناقص سيركيلو. reprise فينونسيير هاي reprise فينونسيير، وغادي نقسم منها السيركيلو. ودابا عاد غنديرو هادي ناقص هادي، غنديرو هادي ناقص هادي، وحنا خرجنا الفالور. دونك هادي خصكم تركزوا فيها شويه مزيان. الاولى كنجيبوها من سي بي سي، والثانيه كنحسبوها ستابل، كنشدو الطوطال ناقص سيركيلو. فوالا. بالنسبه للثانيه برودوي نو كورون، غنمشيو نجيبو برودوي نو كورون. اوكي، نجيبو برودوي نو كورون من سي بي سي. برودوي نو كورون ها هو الطوطال ديال برودوي نو كورون. فوالا. ناقص بي سي اي اللي هو برودوي ديسيزيون اي موبيليزاسيون. اوكي، بي سي اي فين هو؟ او برودوي ديسيزيون اي موبيليزاسيون ناقص الغوبريز نو كورون ستابل. دونك نحاول نحطها هنا غوبريز نو كورون ستابل. دونك هاهي غوبريز نو كورون في الطوطال ناقص سيركيلو. دونك فوالا. دونك غنشدو هادي ناقص هادي ناقص هادي وغنحطوها هنا. شدو هادي ناقص هادي ناقص هادي. فوالا، حنا خرجنا الفالور. ودونك دابا غنجمعو هادو وغنحطوهم هنا الفوق. دونك غنجمعو هادو. فوالا، هاهي خرجت لنا القيمة ديال برودوي اونكيسابل. دابا غنخرجو شاغل ديكيسابل. شارج ديكيسابل دونك تا هما نفس البلان. اوتر شارج ديكسبلوطاسيون، نمشيو نقلبو على اوتر شارج ديكسبلوطاسيون. اوتر شارج ديكسبلوطاسيون هاهي اوتر شارج ديكسبلوطاسيون، كنحطوها ديريكتومون. غنقلبو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون، نمشيو نقلبو على دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ديال سيركيلو. دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ديال سيركيلو. فوالا. هي شارج فينونسيير اللي في سي بي سي ناقص دوطاسيون فينونسيير ستابل. غنمشيو نجيبو شارج فينونسيير اللي في سي بي سي. شارج فينونسيير اللي في سي بي سي ها هي شارج فينونسيير في سي بي سي، ونشدو الطوطال. فوالا، حطيناها. من بعد غنشدو دوطاسيون فينونسيير ستابل. دوطاسيون فينونسيير ستابل، دوطاسيون فينونسيير دونك نشدو هادي ناقص هادي باش يعطينا ستابل. نشدو هادي ناقص هادي، ودابا غنشدو هادي ناقص هادي. فوالا.
بالنسبة لشارج نو كورون، بالنسبة ل8 غنديرو شارج نو كورون اللي في سي بي سي ناقص الفي ان ناقص دوطاسيون نو كورون ستابل. دونك غنمشيو نقلبو على شارج نو كورون في سي بي سي. اوكي شارج نو كورون، هاهي شارج نو كورون. غادي نقصو منو الفي ان، نحطو الفي ان هنا، وغادي نقصو منو دوطاسيون نو كورون ستابل. دوطاسيون نو كورون ستابل، دوطاسيون نو كورون ستابل. دونك غنشدو هادي ناقص هادي غيعطينا زيرو. دونك غنشدو غير هادي ناقص هادي باش تعطينا الريزلت. دونك انا في هاد الفيديو كنوريكم كيفاش تخرجوا، ماشي كنشرح لكم، حيت الشرح نورمالمون خاصكم تتبعوا مع البروف. انا نوريكم كيفاش تجيبوا لا نوت وكيفاش تفاليديو. فوالا بالنسبه للامبو سور لي ريزولطا غنلقاوها في سي بي سي. امبو سور ريزولطا، امبو سور ريزولطا، امبو سور ريزولطا، هاي امبو سور لي ريزولطا. فوالا دونك غنحسبو شارج ديكيسابل. هنا غنديرو الصوم. فوالا دونك دابا غنشدو غنجمعو هادو وغنقصو منهم هادو. دونك برودوي ديكيسابل بالموجب وهادي بالسالب، وهادي راه كانت تزاد نورمالمون في الاول باش نخرجو الكاباسيتي دو فينونسمون. شحال خاصها تعطينا؟ 450 الف كيف عطاتنا هنا في الميطود الاولى، خاصها تعطينا نفس الحاجه. دونك فوالا غنشدو هاد، شدو هادي زائد هادي ناقص هادي. وكما كتشوفوا عطاتنا 450 الف. بالنسبه لقلنا هادي قلنا راه نفسها هنا 150 الف. دونك غنحطو 150 الف وغنشدو هادي غتعطينا لوطو فينونسمون ديال 30 الف. المهم هذا ما كان بالنسبه لاديتيف و سوستراكتيف. كيف ما قلت لكم انا كنشرح لكم غير كيفاش تجيبوا لي نوت في لي زيكزام، ما كنشرحش لكم. خاصكم الشرح خاصكم تتبعوا مع البروف. وفوالا هذا ما كان. اللي ما شافش الفيديو الاخرين ديال الاناليز يدخل يشوفهم. وبسلامه.